كل يتحضر. كلها تتحضر. زين. ما اريد واحد يوقف باوع على الثاني، لان هذا خطر وممكن يدخل لنا من اي زرف موجود بالماء. وما راح يجي وحده، راح يجون وياه هواي ناس. زين، احنا نكون مستعدين على استعداد تام. الكل يستعد. خالة. حياة. ايش صاير؟ نور انخطفت. ايه، سمعت بالخبر وجيت بسرعة. اي والله، هسه اتصلوا بولد اثنينهم، قالوا سلموا نفسكم وراحوا. زين، وش راح يسوون؟ ما اعرف شو اسوي، ما اعرف. وسيم، اريد منك تنطيني احداثيات المكان وش قد بيهم مسلحين ومناطق توزيعهم. شباب، انا راح اقتحم واريدكم تغطوا لي. توكل وطن وحي توكل. طيبة، انت غلط تجين ويانا لهذا المكان، لان هناك راح تصير مذبحة. شوف حازم، الغلط انه اني ما اجي. طيبة، راح تصير مذبحة هناك، مو صحيح انت جيتك. واني جاهزة. وينك؟ تعال بسرعه، انزل. صديق.